السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد غنشوفو فيه الريزومي دو شاك سين دو سيت بيس دو تياتر أنتيغون دو جون أنيو اللي هي اون تراجيدي مودرن. الوغ علاش غنعطيكم هاد الريزومي هادو اللي هما دي فراز كورت، جمل اللي هما قصار غيساعدوكم في لو جور دو ليكزامان باش انكم ديروا سيتوياسيون دو باساج. يعني فاش كيحط لكم السؤال ديال سيتوياسيون دو باساج ما كتكتبليش جمل كبار وانما دي فراز اللي هما كورت. الوغ هاد السؤال هذا ديال سيتوياسيون دو باساج يعني دائما كيتحط، يعني من الاسئله اللي هما دائما تيتحطوا في ليكزامان و كيتكرر بصيغ اللي هي مختلفه. ثلاثه ديال الصيغ اللي كيتحط بها هاد السؤال هذا اللي هما مختلفين، وكل صيغه عندها الاجابه ديالها الخاصه بها. كنظن بان كلشي ولا عارف هاد المساله. سينو مازال عندكم لبس في هذا الامر او لا مشكل في هذه السيتوياسيون دو باساج، خليو ليا في لي كومونتير باش ندير لكم فيديو عليها باش هكا تستافدوا ان شاء الله وتحطوا السيتوياسيون دو باساج بطريقه صحيحه وتحسب لكم هذيك لا نوت. مي قبل تنجدد ترحاب لي زيتيديون اللي دائما متبعيني واللي عاد التحقوا بينا، تنقول لكم مرحبا، نتشاركوا الافكار والافاده، والشعار ديالنا هو بغينا كلشي ينجح ان شاء الله. فما تنساوش تشاركوا في لاشين باش هكا توصلوا بكل جديد. وإلا عجبتك لا فيديو خلي لي جيم وواحد الكومونتير اللي هو محفز، وبارطاجي لا فيديو مع الصديق ديالك باش تشجعوا انه يستافد حتى هو ان شاء الله ويقرا. ونبداو على بركه الله مع لاسين الاولى واللي هي لاسين دو برولوغ. كتبدا لنا باج 9 حتى باج 13. Le prologue présente les personnages et évoque l'histoire des deux fils de Deep. هنايا البرولوغ هو واحد الشخص اللي دخل كيقدم لنا الشخصيات ديال المسرحيه. منين دخل قدم لنا الشخصيات ديال المسرحيه قدمهم من البيرسوناج كي اون غروند امبورطونس حتى البيرسوناج كي موان دامبورطونس. يعني التقديم ديالو قدم لنا الشخصيات من الشخصيه اللي عندها اهميه في المسرحيه حتى الشخصيه اللي ما عندهاش دور اللي هو مهم او لا دور رئيسي. اي ايفوك ليستوار دي دو فيس دو ديب. وهنايا عاود لينا على هذيك لا ليجوند او الاسطوره ديال اوديب، الاب ديال اونتيغون، وعاود لينا على الاخوه ديالها بجوج ايتيوكل ايبولينيس اللي قتلوا بعضياتهم، ماتوا بجوج في واحد المعركه حول الحكم. يعني كانوا كيديروا كل واحد فيهم يحكم سنه، ايتيوكل يحكم سنه وبولينيس يحكم سنه. الوغ فاش جا الدور ديال بولينيس انه ياخذ الحكم، رفض ان ايتيوكل يعطيه الحكم ديالو، رفض ايتيوكل باش انه يباسيلو هذاك الحكم. ف بولينيس مشى استعنب الاعداء وجا شن الحرب على ايتيوكل، وفي هذه الحرب هذه ماتوا بجوجهم. فاوتوماتيكمون مشى الحكم للرجل ديال العائله اللي هو كريون، هو الرجل الوحيد اللي بقى في العائله يعني كاكبر سنا. كان كريون كان عنده الابن ديالو ايمون، فمشى الحكم لكريون بحكم انه الكبير. فمنين تولى الخال هذا كريون الخال ديال اسمين ديال اونتيغون اسمين، منين تولى الخال ديالهم الحكم دار واحد القرار انه قال هاد السكان ديال البلده حرم عليهم ان هذا بولينيس حتى واحد ما يدفنو، وإلا حاول شي واحد يدفن الجثه ديالو غادي يموت حتى هو. فحتى واحد ما تجرأ انه يدفنو، ولكن اونتيغون قررت باش انها تدفن الاخ ديالها بولينيس. فأنتيغون سور ألوب في لا سين 2 اللي كتبدا في باج 13 قلنا حتى ل 20. أنتيغون سور ألوب بور انتيغي سون فخير بولينيس، خرجت مع الفجر باش انها دفن الاخ ديالها بولينيس. Quand il rentre, elle est interrogée par la nourrice qui voudrait savoir si elle a un amoureux. منين رجعات بقات تسالها لا نوريس بحال بدات تطرح عليها اسئله، فتحات معها تحقيق، بقات تسولها فين كنتي وفين كنتي حتى لهاد الساعه المتاخره من الليل، فين كنتي ومنين جيتي، واش عندك شي عاشق. يعني ظنات بان انها خرجت تلقى مع شي واحد، فبدات تطرح عليها اسئله. هنايا اونتيغون بقات تجاوبها، يعني لا نوريس كطرح سؤال في عالم وأونتيغون كتجاوبها في عالم آخر، يعني كانت الأسئلة مع الأجوبة كانوا متناقضين. فكنسميو هاد الأمر هذا اللي وقع بيناتهم كيتسمى لو كيبروكو، سوء الفهم كان وقع بيناتهم واحد لو كيبروكو. مثلا كتقول ليها فين كنتي، كتقول ليها هنايا لو جاردان الي بو، سميتها لا ناتور كومون كارت بوستال. بقات تتعاود ليها هي كتسولها في جانب والاخرى كتجاوب في جانب اخر، كتقول لها واش عندك ان امغو. يعني اونتيغون ما نكراتش قالت لها وي. هناك اونتيغون كتقصد بها الاخ ديالها بولينيس اللي كتبغيه بزاف. فكل وحده فيهم كانت تتهضر والاخرى كان الاجابه ديالها متناقضه. سين 3
اللي هي في الباج 21 كانت سين قصيره ما عندهاش شي اهميه بزاف في هاد لا بيس. اسمين سو ريفي ا سون تور تو اي rejoint أنتيغون. هنايا اسمين فقط ومشات التحقت بأنتيغون ولا نوريس، مشات جلست حداهم لقاتهم حتى هما فايقين ومشات لعندهم. هنايا لا نوريس بقات تتأنب لي دو برانسيس، بقات تتأنبهم قالت لهم نتوما دو برانسيس خصكم تكونوا ناعسين في هاد الوقيته، ما تكونوش فايقين قبل من الخدم، يعني من المفروض انكم تكونوا ناعسين. فبقات تتأنبهم. سين 4 كتبدا في 22 كتسالى في الباج 31. اسمين tente de convaincre Antigone de renoncer à l'enterrement de Polynès. هنايا اسمين بقات تحاول انها تقنع الاخت ديالها أنتيغون باش تنازل على هذه الفكره، يعني تغض النظر على هذه الفكره ديال انها تمشي تدفن الاخ ديالها بولينيس، خافت عليها من القرار ديال الخال ديالها كريون. الوغ كو أنتيغون ما اقتنعتش، كانت كل وحده فيهم كتعطي الحجج ديالها. مثلا اسمين كتقول ليها إلي بلو فور كو نو، إلي لو غوا، هو الملك، هو اقوى منا. ولكن أنتيغون ما كانش كتقتنع، ما كانش مسوقه، وانما بغات تدفن الاخ ديالها بولينيس باي ثمن. سين 5 عندنا كتبدا من باج 31 حتى الباج 36. لا نوريس apporte du café. Antigone lui demande de prendre soin de sa chienne douce. هنايا كانت طلبات قبل أنتيغون من لا نوريس باش تحضر ليها القهوه، ففي هاد لاسين جابت ليها الكافي ديالها، وبقات أنتيغون كتطلب منها وكترغبها باش انها تعتني بالكلبه ديالها اللي اسم ديالها دوس، بلا ما تفهمها السبب ولا تقول لها شنو باغيه دير. الوغ في سين 6 كتبدا باج 37 وكتسالى في 44. Antigone assure aimant de son amour et lui dit qu'il ne se marie pas avec lui. هنايا أنتيغون قررت للإيمون ولا اعترفت له بأنها كتبغيه ولكن ما تقدرش تزوج به. فكانت كتحاول توصل ليه هذا الميساج هذا وتحاول تقنعه بلا ما تقول ليه شنو عندها في راسها ولا شنو تيدور ليها في راسها. فهو اقتنع ولا فهو يعني مشى معها في السياق، فما خلاش تكمل الهضره ديالها وصافي سمع ليها وغادر لا سين. سين 7 عندنا كتبدا باج 45 كتسالى في 46. اسمين tente une deuxième fois de dissuader Antigone. هنايا اسمين بدات تحاول للمره الثانيه انها تقنع الاخت ديالها أنتيغون باش تنازل على هذه الفكره، ولكن ما بغاتش تقتنع. وايضا اسمين ما وافقتهاش انها تعاونها في هذا القرار، يعني كانت خايفه اسمين انها تاخذ مع هذا القرار، فحاولت تقنعها ولكن أنتيغون ما بغاتش تقتنع. ندوزو لسين 8 كتبدا من باج 46 حتى 53. Le garde Jonas informe Crayon qu'on a recouvert le cadavre de Polynès. هنايا واحد من لي غارد اللي هو جوناس كانوا مكلفين باش انهم يحضيو الجثه ديال بولينيس، يعني ما يخليو حتى شي واحد يقرب ليها. جوناس جا كيجري لعند كريون باش يخبروا بان شي واحد غطى هذيك الجثه بالتراب، يعني جا تيجري لعندو. كان كريون خلى 3 ديال الحراس باش انهم يراقبوا الجثه ديال بولينيس، الوغ كو جوناس جا كيجري عندو وقال ليه بان شي واحد جا وتجرأ انه يدير التراب على لو كادافر ديال بولينيس. سين 9 كتبدا باج 53 حتى 55. Le cœur explique la différence entre la tragédie et le drame. هنايا لو كور دخل وبقى كيشرح لينا الفرق ما بين التراجيدي يعني المأساة وما بين الدرام اللي هو الدراما. بدا كيشرح لينا الفرق ديال كل وحده في الفرق ديال بيناتهم والمميزات ديال كل وحده فيهم. الوغ في سين 10 كتبدا ب 55 حتى الباج 60. Les gardes prennent Antigone en flagrant délit. هنايا لي غارد اولا الحرس ديال هذيك اللي كانوا جالسين حدا الكادافر قبطوا أنتيغون كما كنقولوا متلبسه، يعني بالجرم المشهود اللي هما شدوها متلبسه وجابوها للخال ديالها كريون. في سين 11 اللي كتبدا باج 60 حتى 64 لو غارد apprend à Crayon qu'Antigone est prise en train d'enterrer Polynès. هنايا الحارس قال الكريون خبروا بانهم قبطوا أنتيغون وهي كتدفن الاخ ديالها بولينيس. في سين 12 اللي كتبدا باج ديال 64 حتى 97 هنايا كريون cherche à étouffer l'affaire
Elle s'attaque aux convictions d'Antigone. Crayon n'a pas réussi à convaincre Antigone. هنايا لاحظتوا معايا كاين بزاف ديال لي باج اللي كان ما بيناتهم كان الحوار فيها ما بين كريون وانتيغون، وقع بيناتهم واحد الفاسافاس. تواجهت هي والخال ديالها، فكان تيحاول يقنعها انها تنازع على القرار ديالها وزعما تعتذر وتراجع وتمشي تدخل الغرفه ديالها وتسد عليها ودير تبرئ راسها، يعني دير بحال ما دارت والو. ولكن هي ما بغاتش تقتنع عليه. قال ليها غادي بحال كيما كنقولوا غادي نقتل هذوك لي 3 كارد اللي شافوا اللي حضروا علي كنتي اللي شدو كنتي كتدفني الاخ ديالك، غنقتلهم باش نتخلصوا منهم وغادي نستروا على هذا الشيء اللي درتي ونعالجوا الامر بيناتنا، يبقى بيناتنا ما يوصلش ما يوصلش للشعب، وكم سا غادي نحميك وصافي نساليو هذا الشيء. ولكن ما بغاتش تقتنع اونتيغون، وبقات هي وياه في واحد الفاسافاس كل واحد فيهم تيعطي لي زارغومون ديالو، فما اقتنعتش. alors que Crayon n'a pas réussi à convaincre Antigone. Alors, scène 13, عندنا كتبدا page 97 تلك page 99. Ismène adopte la cause d'Antigone et veut aller avec sa sœur enterrer Polynès. هنايا إسمين جات كتجري لعند الأخت ديالها أنتيغون باش تخبرها بأنها اقتنعت وبغات حتى هي تاخذ معاها هذا القرار وتمشي تعاونها ويدفنوا الأخ ديالهم بولينيس. في scène 14 page 99 حتى page 100 لو كور demande à Crayon d'épargner Antigone. هنايا لو كور بدا تيحاول يقنع كريون باش انه يساعد او لا يعتق لا نيس ديالو أنتيغون. عندنا scène 15 اللي كتبدا من page 100 حتى الباج 101. Aimant supplie son père de sauver Antigone. Le cœur propose des solutions aussitôt rejetées par Crayon. هنايا عاوتاني ايمون بقى تيرغب الاب ديالو باش انه يحاول يعتق أنتيغون يصوفيها، ولكن الاب صافي ما لقاش شي حل معاها. ولكن لو كور بدا يقترح عليه شي اقتراحات، مثلا قال له اسكو نو بو با ايماجيني كيلك شوز دير كيلي فول اي لونفيرمي. قال له واش ممكنناش نقولوا بانها حمقى ونسدوا عليها. عاوتاني قال له اسكو نو بو با غانيي دو طون لا فير فوير دومان. قال له واش ممكن ليناش نربحوا الوقت ونهربوها لو جور دو دومان يعني غدا. واش ممكنناش نربحوا الوقت ونهربوها غدا، يعني حيتاش كانت هنايا في هاد لاسين هادي لا فول بيان لي جون دو تيب، يعني الناس ديال تيب جاو تجمعوا حول القصر، بغاو يشوفوا الملك، وصلهم الاخبار وتجمعوا على القصر، بغاو يشوفوا واش فعلا غادي يطبق الملك لا لوا وغادي يقتل أنتيغون ولا غادي زعما يرأف بها وما غاديش يطبق هذا القانون. يعني كلشي تجمع وبغى يشوف كريون شنو غادي يدير مع أنتيغون. يعني هو خاف وصافي قرر انه يطبق فيها القانون باش كومسا يحافظ على هذا المنصب ديالو كملك. Scène 16 page 102 حتى 105. Aimant continue de pousser Crayon à sauver Antigone. هنا Aimant بقى تيغوت، بقى تيبكي، بقى تيحاول انه يقنع الاب ديالو كريون باش يعتق أنتيغون. Scène 17 page 105-106. Le corps souligne l'accablement d'Aimant et pousse Crayon à faire quelque chose pour sauver Antigone. هنايا لو كور كان تيوصل لكريون ان الابن ديالو ايمون غاضب وفي نفس الوقت حزين على أنتيغون، على العقاب اللي غتلقاه مسكينه اللي هو لا مور. فكان تيتوسل كريون باش انه يعتق أنتيغون غير على قبل الابن ديالو لانها الخطيبه ديال الابن ديالو، ولكن كريون كان تيرفض. Scène 18 page 106-117. Antigone demande aux gardes de transmettre une lettre à Aimant. هنايا أنتيغون صافي منين خداوها لي غارد باش يطبقوا عليها هذاك القرار، بدات كترغب واحد من لي غارد، قالت ليه يوصل رساله لإيمون. في الاول هاد لو غارد خاف، قال لها الا قبطوني كننفذ ليك هاد الطلب او لا الا عاقوبيه غادي يقتلوني حتى انا، غيحكموا عليا بلا مور بحالك. فخاف في الاول، ولكن جبدات ليه واحد البراسلي وقدمته ليه. سولها قال لها واش دولور، واش ديال الذهب. مي قالت له صافي وافق على انه يوصل الرساله ديالها لإيمون. فخدا ورقه وبدا يكتب لها لا ليتر ديالها، بدا يكتب هذه الرساله باش يوصلها لإيمون. Scène 19 page 117-118.
Le messager annonce la mort d'Antigone et Aimon. هنايا هاد المرسول او الميساجي اللي هو الشخص اللي كيوصل الرسائل ديال كريون لعامة الشعب، وصل الخبر ديال الموت ديال أنتيغون اي ايمون. عندنا ايضا scène 20 page 119 122. Le chœur annonce la mort d'Eurydice. Crayon parle de sa salle Bossoni et son cahier de son ordre du jour. هنايا لو كور دخل باش يخبرنا بالوفاة ديال أوريديس، مي سمعت الابن ديالها ايمون مات، حتى هي انتحرت وقطعت الرقبة ديالها. الوغ كريون هنايا بارل دو سا سال بوسوني، بقات يهضر لينا على هذا العمل الشنيع ديالو. اي سون كيي دو سون اوردر دو جور، يعني بقى تيستفسر على الجدول الاعمال ديالو، شنو عنده اليوم، شنو خصو يدير، شنو يعني ما سبقش، وكمل الحياة ديالو بشكل عادي كملك. Scène 21 page 122 à 123. Le corps montre que la mort rend tous les personnages égaux. هنايا لو كور خبرنا بان الموت كترد الناس كاملين سواسية، يعني كلشي لا فان ديالو هي لا مور، يعني les gens sont égaux devant la mort، الناس كاملة متساوية أمام الموت. بهذا غنكونوا سالينا لي سين ديالنا، عطيتكم لي ريزومي اللي غيساعدوكم ان شاء الله في لا سيتوياسيون دو باساج. نتمنى ما تخليوهمش في لا فيديو، يعني تاخذوا ورقه وستيلو تكتبوا هاد لي سين هادو لي ريزومي ديالهم اللي غيساعدوكم ان شاء الله في لو جور دو ليكزامان. كنشكركم على حسن المتابعه، ولا فيديو اخر ان شاء الله. او revoir.